والله اذا تعرف نفسك اناني وبخيل، هذا الفيديو مو الك. اذا تعرف نفسك انت بخيل حتى على نفسك ومرتك واطفالك، هذا الفيديو مو الك. هذا الفيديو فقط للشخص اللي بس يريد توجيه صحيح حتى يطلع من الشغل مالته، من الحياه، ال system اللي هو عايشها. يريد يطور من نفسه، يريد يطلع مرته وجهالة بمكان، يريد يسافرهم، يريد يروح اجازه سياحية لمدة اسبوع، 10 ايام، وما شايل هم المصاريف من يرجع. لكن بعض الناس بصراحة احكي لكم اياها، انانيين، وعندهم هاي الانانية اللي هو ما توصل عنده مرحلة انه يخلي الفلوس جوا ايده احسن من ما يطور نفسه ويصرف شوية من عندهن حتى يتعلم، حتى يغير من حياته وحياه جهالة. اصفن بيها، اصفن بيها. انت من هنا ل10 سنوات هاي الفلوس ايش راح تسوي لك؟ ايش راح تقدم لك اذا هي انت ما مسوي بيها اي تغيير؟ ما راح تغير من حياتك. لكن ليش انا اقول هذا الفيديو مو للناس الانانيين؟ لان الاناني راح يظل على وضعه ويرفض انه يغير من نفسه، يرفض انه يغير من عقله الباطني، يرفض انه يغير من تفكيره، يرفض انه يباوع على مرته وجهالة ويغير من مستواهم الاقتصادي ويغير العيشة اللي عايشيها. هذا الشخص الاناني انه يرفض يغير وضعيته، يرفض لانه اناني، ما يريد يغير من وضعيته لانه اكو انانية واكو خوف. الخوف اللي يخلي الشخص يكون اناني. بس لا، ليش اقول لكم هذا الفيديو فقط للناس اللي يريد له بس منفذ، يريد له بس منفذ يطلع من هذا المأزق اللي هو بيه. احنا ببلد غربه كنا نحتاج احد يساعدنا، لكن اذا يجيك شخص يقول لك انا راح اعلمك الطريق الصحيح حتى تطلع من هذا المأزق، راح اشوفك الاشياء اللي انت تحتاجها، فانت هذا الفيديو يفيدك. لكن اذا انت كنت تدور على شخص، مثل شخص يشوفك الطريقة، يشوفك الاستراتيجية، يشوفك الامور اللي انت تضطر تشتغلها حتى تطلع من المأزق مالتك، لازم تطلع من ال comfort zone مالتك، لازم شوية تطلع من هاي دائرة الراحة الخدجيه. اطلعوا من هاي الوضعية، انا احكي لكم اياها بالعراقي، اطلع من وضعيتك واصفن لنفسك، روح باوع على وجهك بالمراية وشوف شنو وضعك. كل اللي احتاجه من عندك انه ادخل وياي، شوف راح اسوي لك شيء يوم السبت يوم 25 بالشهر الساعة 3 الظهر، 25 بالشهر السبت الجاي الساعة 3 الظهر، اريدك تدخل وياي تدريب مجاني، كل شيء ما اريد من عندك، اريدك بس تدخل سجل وتفرج عليه، راح اشوفك اشياء بعمرك انت ما شايفها، او حتى اذا شايفها ممكن راح تستفاد من عندي اكثر. مجانية، خليني اغير من وضعيتك، خليني اغير من حياتك، خليني اسوي لك شيء بعمرك ما حد مسوي لك اياه، وراح تدعي لي وعائلتك ايضا تدعوا لي على هذا الموضوع. كل اللي احتاجه من عندك انه شيل فكرة الانانية. اكو ناس بصراحة احكي لكم اياها عندهم تعجرف، عندهم انانية. اريدك تطلع من هذا العقل الباطني اللي مخليك انت مجمدك مثل السلاسل رابطتك بايدك. كل اللي احتاجه من عندك انه تسجل وتدخل وياي يوم السبت الساعة 3 الظهر يوم 25 بالشهر. اريد اشوفك هناك حتى اقول هذا الشخص، اذا كنتي مرة او اذا كنت رجال، اريد اقول هذا الشخص شجاع ودخل وياي ويريد يتعلم ويريد يطور من نفسه. يلا.